السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عرفت انا كنصور فيديو فردوس مدبزه معايا باش تبان. المهم مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و vlog جديد. اول حاجة بعدا سمحوا لي على الغياب، عرفتوا راه كنصور شي فيديو ونبدا ونبغي نحطو وصافي وكنعكز على المونتاج وكنخليه تما. المهم ياك نتوما لاباس؟ كلشي بخير؟ كي درتو مع هاد الصهد؟ عرفتوا حنايا في مراكش راه عندنا واحد الصهد لا يمكن، الشالي مخلوه بعدا. كاين الطوبيس كيجي لهنايا، نبغي يجي في الطوبيس 35. على الجبال والسماوات والارض، ولكن الله سبحانه وتعالى سخن بها وحملها الانسان، وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا. النبي صلى الله عليه وسلم: الا كلكم، حديث الذي رواه البخاري، الا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كلنا، يعني كل واحد عمره. مشينا دابا صلينا الجمعة ودابا غنمشيو لهاديك البلاصة اللي كنا مشينا لها واحد المرة داك العام، ساعة وقيله محاول شاركتها معكم. اصلا داك العام ما كنصور حتى شي حاجة في الخروج ديال الصيف. المهم غنمشيو ليها دابا ونشاركها معكم. زوينة الصراحة، اللي بغى يجي ليها واحد البلاصة رائعة. ياك سفيان؟ قبل من ايميلي شي كيلومتر. تقريبا. المهم خليكم معنا حتى نوصلوا. اما موتي ديالو. عرفتوا امليل فيه الشمس، ما مورش كيكون فيه الشمس، كاين فيه واحد الشمس راه لا يمكن، وما عامرش بزاف واخا هكاك باقي. شنو واقيلا نديرو؟ حيت اليوم عومة؟ الجمعة. عومة. صافي سير. وحنايا مع مازال ما زعمينش على اليوتيوب، عطاتو التليفون قلت لها كسر لعند مول القهوة قول لي هذا نصور الطويجنات، ويقول لي عافاك نصور الطويجنات الله يحفظك. حشمانين البنات. وصلنا لهذيك البلاصة اللي قلت لكم، صبروا صبروا نوريكم المنظر. انتم البنات عندهم حتى بيوت بحال ما هكا، الا بغيتو تطلعوا فيها كسوا كاع هكا النهار كامل، ما كاينش اللي يقول لكم شي حاجة. صبروا نقلب الكاميرا باش نوريكم البلاصة كي دايرة، على منظر ما شاء الله كي داير. ها شوف على منظر ما شاء الله، شي رائع. ها انتم فريدي ستعون، سيري خسر زيلة تخشيني الجو بارد. بارد. يلاه جلسي هنايا، جلسي. لا كطيحي. منين عندهم هاد الطواجن اكثر اغلبية؟ متواجد اليوم الصراحة الجمعة ما كرهناش ناكلو كسكسو، ولكن ممكن ما كنمشيو تيجيش لدارنا. كسكسو هنايا. كاين اليوم جات هاد الخريجه الصراحة على غفلة، اليوم ال repos ديالو كان جالس مول فين كنمشيو لدارنا، غير فاق قال لي شنو بالك نمشيو فين قلتي لي؟ فين؟ الواد. لا قال لي الواد. الواد. قلت لي يلاه نمشيو انا على سبه. ولكن إلا جيتي عندك التربة بالعود غيجي فيها. الا جيتي الامليل تاكل غير الطواجن تما. طواجن، هما تعرفوا الطواجن مزيان. صافي شدينا الطريق، دابا جينا حنا لهاد البلاصة كنا جينا لها صراحة داك العام فاش كنا خيمنا في امليل، وهاد البلاصة كنا اكتشفناها حتى الاخر، صافي بقينا كنجيو لها الصراحة واعرة. شوفوا على منظر. امليل واعر النفاع على طول. زوين هكا اللي بغى بلاصة فين وراه قبل من فين امليل، يجلس قبل من ويرتاح. امليل هي على قبل اليسار. من امليل، هي قبل من امليل شي على كيلومتر. على اليسار. كاينين تما قهيوات هكا ومصاوبين البلاصة لداخل، داخل ديال الواد مصاوبين هاد البلاصة هادي قبل ما هكا. والطواجن عندهم راه شي 50 درهم دايرين، ولكن وزوينين. المهم زوينة. كيجيبوا الطاجين ونشاركوا معكم صراحة واش زوين ولا ما زوينش، حيت الصراحة من داك العام ما بقيناش جينا الصراحة. الناس بزاف اللي كيجي لها غير ولاد راه احسن من المنطقة. اوريكا. احسن من وتقريبا أوريكا راه نفس بزاف. المسافة من هنا لاوريكا. غير ولاد من مراكش المنطقة زعما، من كيجيو. مراكش لاوريكا تقريبا نفس من هنا، من مراكش لهنا، واحسن من اوريكا ورخيص، والبلاصه تقدر تجلس دابا في البلاصة ما يحسبوا لك كاع البلاصة. هما معروفة شعائيات. اتاي واقيلا ما عرفتش شي 20 درهم تتخلص لي اتاي. تاخذوا اتاي وتجيبوا معكم ماكلتكم ما يقولوا لكم حتى شي حاجة. وطويجنات عندهم 50 درهم ولا شي حاجة واعرة. داك الدري جايب ال dessert ديالو غيبردو غير في الواد. درت فيه الماء مقلاصي اصلا. صح فردوس كتسطح والله الا بصح لا واه. طيبتي انت. يلا حاليا نشوفوا شنو فين نكتشفوا. شي حاوي ديال ايميلي. فيه بطاطا، زريعه، خيزو، فليفله، مطيشه، طويجين ديال بصح. صراحة ما تيديروا طواجين. يلا بالك بسم الله. بسم الله. شتي طاجين ناس. بسم الله. فوز. قوم. نعسيت؟ سخون عليها. هاك ها هو ها هو نبردو لك. من منين ماما؟ اه انا بين نحطها لك تبرد. اجي لا كاع شي بطاطا فوق. هم زوين جات سخونة. إيميلي لا تيخيبو فيها زعما ماشي تقدر تجي. معاك فدو. هاكي من فردوس ها. يخيموا فيها بزاف الناس. وراه الطبيعة راه انا بعدا كتجيني احسن من البحر. اللي عزاز عليهم مثلا الجبال. عزاز عليهم حيت كاين اللي ما يمشيش للبحر ويمشي للجبال. حنايا في الدار ديك الساعة كنسافروا اكثر يا لان ما عمرنا زعما خيمنا في شي بحر ولا شي بلاصة. وانا كيعجبني اصلا كتعجبني الطبيعة على البحر. دابا اصلا فاش كنا غنسافروا اش قلت ليا؟ قلت لي نمشيو لاكادير، قلت لك انا قلت نمشيو لإمليل. وليني دابا انا ماشي انا مثلا الطبيعة بحال هكا الجبال نجي ندوز فيها نهار ونمشي، ما نقدرش زعما نبقى فيها. علاش؟ ندوز فيها مثلا يومين 3 ايام ما عرفتش، حيت ما ولفتيهاش. غير نهار واحد تعجبوني البحار مثلا، كل حاجة وحلاوتها. دابا المدن اش فيهم؟ هي البحر. البحر ولا مشيتي للسوق ديالهم صافي، اما هنايا راه الطبيعة عطا الله ما يشوف فيها. وكذا إمليل فيها الدجور زوين صراحة ونقيين، ولكن الثمن كاين الثمن الله يحفظك. اللي كنا كرينا زوين ب 200 درهم وكبيره عائلية. تقدروا تجيو حتى 10 الناس وتشاركوا في appartement طاح عليكم رخيصة. وصالون كبير، دوش عطا انا نعطيك لا هي برداس. هاك ما شهيتكم البنات، ولكن واحد الطويجين حطني ناض الصراحة. الطواجن واعر مدغمر بلا مرقه. تحياتي ليهم والله واعر. البنات صافي دابا سالينا الحمد لله الغدا وداكشي صافي. كنا جالسين هكا كندردشوا شوية ولا نقول ليه اجي نكملوا الفيديو اللي بديت. ما عرفتش الصراحة، قلت لي اما نعاودوا على شي plan وقع لينا انا وياك فكرت شي plan، ولا مثلا هو يسولني. دابا حنا كنديروا واحد القضية في الدار مرة مثلا مرة في الشهر تقريبا، ولا كنكونوا جالسين وكنبقاو نسولوا بعضنا هكا شي اسئلة، منها كل واحد مثلا كيعرف. كيعرف الطرق فين غادي. المهم كنسولو هكا شي اسئلة وحتى هو كيسولني. قلت ليه اجي نديرو دوك الاسئلة اللي كنسولو هكا في الدار. المهم ماشي بالضرورة دوك الاسئله، ولكن يقدر يسولني، عندك وجهك كيبان، ولكن يقدر يسولني اي سؤال. دابا الا جا على بالك دابا شي سؤال قولوا لي ولا بدا انايا. انت الاولى، سير. نبدا انا الاول. كيفاش كذا؟ اشنو غنقول؟ انت اللي كنتي كتطيح في الدار تطيحوا عليك الاسئله، اجي اجي. الاسئلة اللي كيطيحوا عليا انا انت خدمتي مع الدريات اليوم. صافي داكشي تيطيحوا عليك. شنو غنقول؟ Non non. كيفاش جاتك الفكرة ديال هاد الخريجه اليوم؟ صافي خليها تضرب، ماشي مشكل، خليها. كيفاش جاتني الفكره؟ فكرة جاتني. كنتي ناعس فقتي قلتي لي نوض يلاه. وليني راه طاحت لي في البحث، كان الحال سخونة صافي، مراكش الجو عندنا سخون شويه. وصافي انا راه اللهم نخرجوا نمشيو، كنت ديك الساعة كنمشيو للورقان. ولكن الورقان شوية معريه، ماشي بحال هكا فيه الشجر بزاف. ولكن علاش انت فكرتي انك تخرج هاد الخرجه؟ علاش اصلا انت باغي تخرج؟ علاش انت اصلا كتقول لي يلاه نسافروا، يلاه نخرجوا، يلاه هادي، يلاه؟ علاش زعما؟ وراه صافي كي تجي واحد الوقيته في العام خاصك تسافر، خاصك تبدل الجو، كيكون stress الخدمه، stress شحال من حاجه، ضروري خاصك تبدل الجو تخرج. يعني هاد الا النوع ما الا بديتي عاوتاني عام اخر جديد راه صح، هاد النوع تاع الخرجات تيخلي الواحد شوية يديفولا، شوية. يبدل الجو، ما يبقاش stress ديال الخدمه، كترتاح stress ديال الدار. شويه، كتبقاش في المدينه، تخرج. دابا علاش انت تعجبك مثلا، علاش تعجبك كيفاش نقول لك، علاش كتفضلي زعما انت الطبيعة بحال هكا والجبال على البحر زعما المدينه؟ اول حاجة الطبيعة والجبال عندك فين تدور، عندك فين تشوف، كتحس بالراحه. عقلتوا فاش كنت كنصور لكم دوك الفيديوهات في الاول وقت ما مشيت للطبيعة تنقول لكم الراحة والسكينة والهدوء، هادشي هو باش كتحس الطبيعه. ما كاينش. عكس البحر، البحر شنو؟ غير الشمس والو. الا بغيتي تعوم كاع خصك تغرب الشمس شوية هكا ولا في الصباح بكري. ولكن البحر والمدينة راه ماشي بحال مثلا الجبال محدود، فهمتي؟ لا، الجبال ما محدودينش. الجبال بالعكس. والماء وكذا، صافي. حتى عادي. المدينه شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها غير السوق فين كدور هكا شويه. واخا تيكونوا والبحر. ماشي بحال مثلا قلت لك يلاه نمشيو مدينه، نمشيو لاكادير ولا كذا، وانت يلاه نمشي سير الجبال. نمشيو ان شاء الله، ولكن Non. غير كفكرة زعما طبيعة. شنو هي المدينة اللي متفق معايا؟ كتمشي ليها؟ شكون متفق معايا زعما بلي راه الطبيعة وهاد المدة اللي كيكونوا هكا في الجبال كيكونوا احسن من الطبيعه؟ الصراحة انا أحسن هذا من هو واش؟ التفكير. احسن من أحسن من الطبيعه، احسن من البحر زعما، احسن من المدن البحريه. هذه هي الفكرة الصراحة اللي عندي. شنو قلتي؟ مثلا المدينة اللي باغي تمشي ليها. اللي باغا نمشي ليها انا، انت عارفني. الشمال. الشمال، الناظور وخاصه. الشمال. اه، كيعجبني دوك البلايص. انت واحد فيهم الطبيعه، خلي مازال الشمال فيه خاصة القرى واعرين. الناظور وسميتو الناظور وهذا النواحي ديالها كتعجبني ديك المدينة سبحان الله العظيم، ما عرفتش علاش شي حاجة كتجذبني لديك المدينة. هادشي دابا الدراري مقطعين من هاد الشجر. شوف هاد الشجر. هي الخوخ والبرق، هادي اللي واقفين حدا حنايا. هي عامرة بالخوخ. تبارك الله، شوف. انا مسكين عليا فردوس، ما نقدرش نزل، ما كون نزلت. شوف هاد الشجر كي دايرة عامرة. اللهم بارك. زدتيني جوج من عندك. الله لا. يعطيك الخير. شكرا. شكرا، هاك يا برقيقة. شكرا. شوف، انا كنشوف هذيك الشجرة اللي حدايا فيها البرقوق قداش. دابا انا قلت لي راه ما عجبنيش انا هذا البرقوق اللي شرينا. هذا خوخ. البرقوق، شوف باقي حتى البرقوق تما. انا ها شوف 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 شوف. خوخة. شوف، اللهم بارك، شوف. خوخة ولينا باقا صغيرة. عرفتي انا راه مشهيه نقطع من الشجرة وناكل، والله الا مشهيه هاد القضيه. حلو زوين، شوف تبارك الله، شوف. الله يعاونكم. سوق بشويه، سوق. شوف تبارك الله، شوف شوف ما شاء الله هادشي. شوف بشويه، والله ما كرهت نزيد عاوشت. خوخة. عرفتو راه والله الا هادشي كله الخير ديال سيدي ربي، هادشي راه ما ديال حتى شي حد. اللي اللي بغى يجي زعما يقطف، زعما يقطع وياكل راسو، يقطع وياكل. باش هادشي كله زعما اللي هنايا كله تاع سيدي ربي. واحد الراجل كنا تلاقينا هذاك العام هو قالها لينا، قال لك هادشي كله، هاد الخيرات اللي في هاد المنطقة كلشي، قال لك هادشي ديال سيدي ربي. قال لك هما كيترزقوا منها الله، هما كيمشيو الناس ديال المنطقه، سبحان الله العظيم، ربي دار ليهم هادشي باش هما كيمشيو كيقطعوه وكيبيعوه هكا في المدينه. هادشي كله راه جنب. هادشي كله جنب الواد، تبارك الله، وا تبارك الله ما شاء الله. عرفتي انا راه عندي التليفون خايب ما كيصورش زوين. هذاك راه الخوخ باقي ما طايبش مزيان والشفرجل. السفرجل. عندهم البرقوق. قلت لك قال لينا داك الراجل هادشي عندهم هما هكا في المنطقة داير، كيقطعوه وكيبيعوه هكا للناس اللي كيجيو للمنطقه، كيبيعوه باش كيترزقوا به الله. ها انتم شفتوا البرقوق، مازال هاد البرقوقه راه ما زويناش الصراحه، مضروبة شويه. اما داك اللي في الشجر تبارك الله كي داير، وانا عاشقه هكا نمشي لشي شجيره نقطع منها وناكل والله الا. الا مشينا شي بلاصة اخرى ان شاء الله فيها شي شجيرات نقطعو وناكلو، راه حلال حيت ديال سيدي ربي، وقطعو كل ما زعما الا كان ديال شي واحد تيقول لك غير ما تديش معاك، واخا كاع يكون ديال شي حد غير ما تديش معاك. اما يقطع الواحد وياكل عادي. هادي مغسوله دابا ناكلوها. عطا لينا داك الدري عطاوي، تبارك الله، شوف الخيرات ديال سيدي ربي. هاوش تعرفكم اللي عنده شي ضيعه، شي شجر فيها اي فاكهة يعني نقطعو وناكل هادشي اللي بغيت. ما بغيت والو، ما بغيتش هذاك اللي كيتباع اللي كيتشرى، بغيت نقطع وناكل بيديا. المهم حنا دابا راه شادين الطريق تقريبا هادي واحد 4:30. المهم مشينا غير بدلنا الجو، تغدينا وراجعين بحالنا نشدو الطريق. قلت لكم دابا حنا انتم شوفوا راجعين بحالنا ان شاء الله باذن الله. دابا نيت مزيان، ما حد الجو باقي الحال، باقي زعما هنايا غيكون الفيديو ديالنا سالا. كنتمنى نرجع لواحد في حالته على حسن. وكنتمنى منكم الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش like واشتراك وتفعلوا الجرس باش يطلع عندكم الفيديو الماجي ان شاء الله باذنه. نقول لكم مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.